السلام عليكم، انا كينج سكال والنهارده نتكلم عن السولو دنجن وهل هو ورث ولا لا، وكمان الفرق بين السولو دنجن بالبريميوم ومن غير البريميوم. فمن غير ما اطول عليك خلينا نبدا. Tick tock, you have my attention. Show me everything that you got today. Take me to another dimension. I'm so excited what you have to say. يا عزيزي يا رب تكون كويس وبألف صحة إن شاء الله. النهارده هنشوف السولو دنجن ورث ولا لأ. تقول لي يا كينج السولو بيجيب معايا 30,000، أقول لك أنا النهارده هلعب 30 مابا سولو تير 8 وهشوف هجيب كام منهم كلهم. وأنا صرفت على 30 مابا دول 350,000 والفود 100,000 والبويزن 50، يعني صرفت توتال 500,000 زائد. أنا مش هحسب البلدية عشان كده هكون بخنق نفسي حرفيا. وزي ما قلت على سيرفر الديسكورد إن شاء الله الفيديو ده هيكون معايا 5 فايزين، يعني 5 شباب منكم إن شاء الله هختارهم من الكومنتات بتاعت آخر فيديو نزلته عن البيون. هكسبهم باذن الله 5 اكواد بريميوم تقدر تشحنهم على سيرفر اوروبا او السيرفر بتاع امريكا. بس المهم انا عايزك تركز معايا هنا، عشان في الاول هلعب 10 مابات غير ال 30 ماب. ال 10 دول هلعبهم من غير بريميوم. حلو، بعد كده هلعب 10 مابات تانيين بالبريميوم واشوف الفرق ما بينهم عشان اكون عملت المقارنه دي. بعد كده هلعب بقى بقيه ال 30 ماب بالبريميوم بحيث ان اشوف هيطلع لي رقم كام في الاخر يعني ان شاء الله. فالمهم يا عزيزي تعالى نبدا ونشوف الحوار ده هيقول ايه. بص يا شباب، انا هنا دخلت السولو دنجن عادي جدا واستعملت السكلايه بتاعت السكن بتاعتي ان انا اعرف ال 90 ثانيه هتعدي بعد ايه. ال 90 ثانيه دول بتاكد منهم ان الدنجن من فوق اختفى فمحدش يخش عليا، فاقدر اعمل فيه اللي انا عايزه براحتي. تاني حاجه انا بوريك هنا انا بستعمل ايه. اهم حاجه تجيبها في كل الهبل دون السوب. ليه؟ لان انت هتعتمد انك تخش فايتات على المدى اللي هو ايه الطويل، اللي هو ما توقفش فايت نهائي. في اللقطه الجايه دي يا عزيزي انا اتغشمت جامد قوي. ليه؟ عشان عايز انا اخد اكبر قدر من الموبس في البولايه بتاعتي، عشان خاطر ما اضيعهاش او ما اضيعش وقت من الاخر. عشان انا بكون عايز احقق تارجت معين في النص ساعه او الساعه، ناخد عدد السولو دنجن معين فيها. هنا عايزين اكيد مش هحول، يعني اكيد مش هشوف بص قدامي وامشي اسيبه، لا. ده بالنسبه لي بص كتب هيطلع لي كتاب، يعني ما ينفعش ابيعه. وتير 1 هيديني 1000 فيم، يعني ملوش لازمه بالنسبه لي، بالنسبه لطريقه لعبي وبالنسبه اقولها لك ازاي للتارجت اللي انا عايز احققه. اصلا انا مش هفضل واقف يعني بفايت في بص وفي الاخر بطلع منه ب 5000 فيم، يعني ده عبط صح. عشان كده كنت بطنشه وبمشي. بس بالنسبه لك انت لو جديد ده مهم جدا، ومهم جدا انك تاخده. مهم جدا انك تاخد السولو دنجن كله لو انت جديد، عشان تاخد منه اكبر قدر ممكن من الفلوس والفيم. انت في الصولات الجايه هتلاقيني بمشي وبسيب فلوس في الارض، فما تعملش زيي. الفلوس دي بتبقى مثلا 350 سيلفر، بس انا بكون كل همي ان اخد الشيست وامشي واضرب السولو دنجن اللي بعديه. وده يا عزيزي اللي هتلاقيه في الشيست قدامك ده يبقى اول شيست افتحه من غير بريميوم. بجد رقم قرف. المهم يا عزيزي من اول هنا هبدا اجيب لك اهم المقاطع او الاجزاء اللي هتبقى في الدنجن عشان خاطر انجز وقتك ووقتي وقت الفيديو. ماشي.
هنا بقى برضك يا عزيزي بدأت أعمل نفس الحوار تاني، إن بحاول أجمع أكبر قدر من الموبس في نفس هو المكان اللي أنا فيه، بحيث إن أنا أعرف أجيبهم كلهم بسكلاية واحدة أو بكومبو واحد، فاهم يعني؟ أنت لو بتاخد بالك أنا برمي إيه على طول بجيبهم، وبعد كده دخلت من غير ما آخد اللي على البوابة، الموبات اللي على البوابة، عشان أنجز برضك وقتي. ده كان تاني سولو وطلع لي فيه برضك مبلغ يعني مبلغ وقدره 18000. برضك هنا كان في بوس موجود، بس ده كان بوس سوب بيزود الفيم او الفلوس، ما خدتوش. انا ككينج سكال ما خدتوش ليه؟ عشان انا مش محتاجهم، لان انا لو هو فيم فان انا اصلا ما بيجيليش فيم عالي. يعني هو هيزودني مثلا 50%، انا باخد كام 1000 فيم، ما يبقى 1500، ما لهمش لازمه قوي، صح؟ هيزودني سيلفر، السيلفر بيزيد تقريبا حسب ما اتذكر يعني 110%، يعني ال 100 سيلفر او ال 150 سيلفر هتبقى 300. برضك هيقع لي اصلا في كام موب في الدنجن كله عشان اكون مهتم. بفكرك يا عزيزي دي طريقة لعب انا، او حتى يعني راعي ان انا كنت بصور 30 مابا، فالموضوع كنت برضك عايز انجز فيه شوية، فعايزك تراعي كل الحاجات دي تمام، عشان بس ما تروحش تعمل كده وتلاقي نفسك ما بتكسبش. لا، انت لو معاك بريميوم وعايز تلعب سولو دنجن العب، وكله كل حاجة فيه. لو طولت تاكل حطامه كله. انا هنا بجد استغربت قوي، يعني ازاي طلع لي اصلا فوق ال60000؟ الموضوع كان غريب قوي قوي. من اول الدنجن بقى ده يا عزيزي هبدا اجيب لك الفيطات بيني وبين البوسات بس على طول، وانا بفتح الشيستات بحيث ان وقت الفيديو وكده ماشي. كده الحمد لله، كده رجعنا تاني للطبيعي 21000 يعني. هعوز ايه اكتر من كده؟ اخاف يدوني اكتر من كده اختار. قلبي اونلاين خايف عليا يا جدعان. انا بستغرب جدا ان البوس دي الشيست بتاعها مش ايبك، يعني سكيلاتها قويه جدا، فعلا سكيلاتها قويه جدا. يعني لو واحد جاهل باللعبه سيكا، مع احترامي طبعا للجميع، ومش عارف ايه المفروض يعمل قصادها ايه، هيتهان قصادها، بجد هيتهان. اول كام مره كده يلعب قصادها بجد هيتعب قوي. اه كده معقوله شويه 28000 يعني بجد الفلوس دي كتير عليا، كتير قوي. دي بقى المبا اللي بعدها، والحمد لله يعني نصفتني، جابت لي حقها. طبعا انا كان هاين عليا هنا اقوم امسح اللعبه، يعني بجد كنت بدات اتقرف. وبس يا عزيزي، وبعد 8 تقريبا سولو دنجن لعبتهم من غير بريميوم، جمعت 288 الف في 2 سولو دنجن. انا ما حطيتهمش في الفيديو هنا عشان فيهم واحد مت فيه، مت وانا راجع ما اعرفش ازاي مت، يعني 3 نطوا عليا ودمروني، وواحد مسح فيديو تقريبا او مش لاقي يعني بصراحه. فالحمد لله يعني، الحمد لله. فبصراحة يعني كده كفاية أوي 8، يعني كفاية جدا. وهبدأ دلوقتي بقى إن أنا في المقارنة واشحن البريميوم. طيب يا شباب، عايزك تصلي على النبي، وقبل ما نروح للبريميوم وكده عايزين نشوف الأول حوار الناس اللي كسبت. حلو، فتعالى نشوف بقى مين الخمسة اللي كسبوا معانا إن شاء الله. يا الفيديو ده كان عليه كومنتات كتير أوي بجد. بسم الله. أنا كسبت أول واحد يكسب كينج سكال.
طيب ماشي. اللي بعده كيب جوينج حبيبي. اسامه كسب معايا. انت اول واحد يعني، اكيد مش هكسب نفسي يعني. وتاني واحد كسب معانا ايه ده؟ مصطفى. طب ده كسبه ولا لا؟ لا اله الا الله. مصطفى يا جدعان، البابا مصطفى بيعمل فيديوهات حلوه جدا عن وايلد ريفت، وفيديوهاته بسم الله ما شاء الله جميله جدا يعني. ممكن اسيب لكم لينك القناه بتاعته باذن الله في الكومنتات. طب يا مصطفى معلش مش هكسبك الكود، بس خلي الناس اللي عندي باذن الله تروح تعمل لك سبسكرايب. حلو، فشباب بالله عليكم اشتركوا عند مصطفى، فيديوهاته فعلا جميله جدا، والولد بسم الله ما شاء الله فيديوهاته فعلا بتبقى حلوه ومضحكه. تاني واحد انا عارف الولد ده بيعمل بيعمل لي كومنتات كتير. طيب يا عم ماشي، تاني واحد كسب معانا ياسو. تالت واحد يا الله يا الله يا جدعان، انا شكلي هكسب النهارده ان شاء الله كل كده الاكواد يعني، اعزموني بقى انا هاخدها لنفسي. عايزين واحد يكسب. تاني واحد والله يا حبيبي تسلم لي تسلم لي بجد حبيبي والله. تالت واحد كسب معانا يا جدعان عبده. رابع واحد يا دي البلا، في ايه؟ ده انا كسبت اكتر. صح، ده انا برد على الناس، ده انا اكتر كومنتات محطوطه مني انا. رابع واحد يا جدعان، سبحان الله اللهم صل عليه وسلم والسلام. ماشي يا عم ناروتو. رابع واحد كسب معانا ناروتو. خامس واحد كينج سكال يا جدعان، خلص كل الاكواد. اعمل ايه طبعا انا؟ خامس واحد صلاح حبيبي والله يا صلاح تسلم لي حبيبي، اديك يا عم كسبت. المهم عايز نكمل ونروح للي بعده، هو السولو دانجن بالبريميوم. يعني ان شاء الله يطلع لنا حاجات حلوه باذن الله. بس المهم بفكرك ان انا عندي سيرفر في ديسكورد وساعات بوزع في اكواد بريميوم، فلو عايز تخش معانا ان شاء الله وتشرف العيله بتاعتي هتلاقي اللينك في الوصف. تلاحظ هنا ان انا الحاجه الوحيده اللي ضيعت وقت عشانها هو الشراين الصغير ده. ليه؟ لان هو بيساعدني جامد جدا، سواء هيديني مانا خليني اخلص من حوار مشكله المانا، او هيديني دمج زياده، او هيل، او الهيل والريفلكت يعني. فهو بيكون مفيد جدا ليك، فعايزك تتاكد انك بتاخده. بسم الله الرحمن الرحيم. اول بلو شيست كده وخلاص فاهم، بس بالبريميوم. بلو شيست بالبريميوم 110,000 بس يعني. بلو شيست في سولو دانجن 110,000 يعني. طيب يا لعبه، طيب يا قلبي. بص هنا يا عزيزي، انا دخلت جوه لقيته بلو شيست، بس هيكون شيست كتب فمالوش لازمه. طول ما هي الحاجه دي مش هتنفعني بسيلفر خلاص طز، فاهم، امشي واسيبها. بسم الله الرحمن الرحيم. نفتح الايبك شيست. هوب، يعني حاجه كده بص عظمه، حلو قوي قوي كده. بريميوم ده بجد يعني جايزه. بص عايزي، حتى وانا بلعب السولو دانجن بالبريميوم ما كنتش باخد الشيستات بتاعت الكتب، عشان هي فعلا ملهاش لازمه. لو انت هتلعب بطريقتي، لو هتلعب بطريقتي فالشيستات دي وضعك ملهاش لازمه.
المهم عايزي توفيرا للوقت باذن الله، من اول هنا هبدا افتح الشيست على طول، او هفايت مثلا البوست في كام فيديو كده، بعد كده هفتح الشيست واوريك، بعد كده هبدا اوريك الشيستات وهي بتتفتح على طول عشان تشوف الارقام ونقارن في الاخر باذن الله. ده تقريبا وبلا منازع اقرف شيست انا فتحته في حياتي كلها. انا فضلت اقفل وافتح فيه على اساس ان هو يعني بحاجه غلط، جليتش ولا حاجه، يعني حاجه غلط حصلت. ده واحد من اصعب البوسات في اللعبه، او واحده يعني في العموم يعني، تمام؟ بجد صعب جدا، ولازم يبقى يعني تفايته بذكاء، ولو انت في جروب دنجن لو معكش ليدر تانك كويس مش هتعرف تعمل حاجه قصاده بجد. وطبعا هيلا بيكون كويس، فيعني وبس الحلو فيه ان مضمون 100% ان الشيست بتاعه سواء ايبك او جولد هيطلع فيه حاجه حلوه زي دلوقتي. انا عايز اقول لك عايزي ان الشيستين الايبك دول كانوا في نفس هو الدنجن. وادي هي عايز المقارنة، يعني مفيش مقارنة احسن من كده. 8 سولوهات من غير بريميوم طلع لي فيهم 288 الف، و8 سولوهات بالبريميوم طلع لي فيهم 2 مليون تقريبا وشوية او الا شوية، عشان انا هنا حاطط الاتنين على بعض. فاظن واضحة اوي زي عين الشمس ان البريميوم مهم ازاي في حوار السولو ده او في كل حاجة تقريبا. المهم عايزي من اول هنا هبدأ افتح شيستات بس على طول عشان ننجز وقت الفيديو، عشان كده الفيديو هيوسع مني اوي.
المهم عايزة عشان وقت الفيديو، عشان بجد يعني كده الفيديو كبر مني قوي، هيكون مشكلة لو كبر اكتر من كده. فانا اللي عامة يعني خلصت 30 سولو، وده كان الناتج النهائي 5,100,000 تقريبا. ده كان رقم كويس جدا بالنسبة لي، وانا كنت بلعب تقريبا كل يوم ساعة ونص او ساعتين. كان الفود بيقعد معايا نص ساعة تقريبا او نص ساعة. كان السولو دانجن بخلص في النص ساعة دي 3، يعني 3 او 2 ونص على حسب يعني، وكده حصل حاجة ولا لأ. وال30 سولو دانجن انا ما لعبتهمش كلهم. ليه؟ عشان في 3 منهم تقريبا الجنكيت، او 4، لا 4 ما علينا. فانا حسبتهم كأني لعبتهم بالظبط، فاهم؟ عشان تبقى دي من نسبة برضك، سواء خسارة او مكسب، زي ما كسبت زي ما خسرت. فانا لو صرفت مليون يا عم، مثلا مليون، عشان انا خسرت بالبداية، تمام، فانا كسبان قصادها يعني 4 مليون. فغير الفيم، انا اكتشفت ان هو فعلا بيجيب فيم حلو قوي. ف الفيم فعلا جميل جدا يعني. أنا من 30 دول انا واخد تقريبا بتاع 3 مليون فيم، فده رقم مميز وحلو قوي. ففعلا السولو دنجن شغال لو معاك بريميوم. بريميوم مهم جدا. هتقول لي ما انا شفت ان انت بتطلع في شيستات هبل، يعني ده كان شيست بيطلع وسط كام شيست حلوين. فهو فايدة البريميوم انه بيعكس، بدل ما انت بيطلع لك كل وحش وبيطلع لك نادرا حلو، وبيطلع لك نادرا حلو ونادرا ما بيطلع لك وحش. انا قلتها صح؟ انا حاسس ان انا لخبطت الدنيا، ما علينا، بس هي عامه كويسه قوي كده. المهم يا عزيزي، انا كده خلصت وعرفتك معلومات قيمه عن السولو، وهعمل كده في كونتنت كتير زي الجروب دانجن والافرود، وكمان هعمل لك فيديو قريب هعرفك فيه كل مصطلحات اللعبه وكل حاجه المفروض تفهمها عنها، وان شاء الله يعني كل ده. فعايزك تقدرني بلايك واشتراك والكومنت بتاعك الجميل، والله عزيزي الى اللقاء.